ازيكم عاملين ايه الاخبار؟ يا رب تكونوا كويسين وبخير وبصحه تمام. وحشتوني وتوحشوني وطبعا بتوحشوني. لا اعاقه لكل صاحب اراده. النهارده انا جايه لكم فيديو جديد بحاجه مهمه جدا. هما 3 حاجات بجد، بس ركزوا على الحاجه الثالثه، الحاجه الاهم. احنا بقى مش بنحبكم 3 حاجات مهمين جدا جدا جدا، وركزوا على الحاجه الثالثه والمهمه والاخيره. طيب هما ايه؟ اول حاجه، احنا مش عايزينكم تعرفوهم عننا اهو. بصوا دي الحركه دي، احنا لما بتلاقوا اغلبيه الموقفين بيعملوها ليه؟ ايه السبب؟ لان احنا بنبقى متوترين بزياده، احنا اصلا من الاشخاص المتوتره جدا، فاحنا بنعمل كده في اعتقادنا ان احنا بنقلل التوتر اهو كده اهو. الحاجه التانيه ان مثلا لما اكون انا مثلا انا ما بعرفش اتكلم بايدي، اوكي؟ فانا لما باجي اتكلم ازيكم عاملين ايه الاخبار، ما بعرفش اتكلم بايدي. فبلاش احنا ربنا خلقنا ان احنا مش عارفين، ما بنعرفش نتكلم بايدينا. فبلاش بقى نيجي اقول لك انت شبه الاصنام ولا انت شبه الصنم ولا الجو ده، نو واي. الحاجه الثالثه والاخيره هي اللي قايله لكم عليها، ان اغلبيه 99% من البنات ما بيحبوش يمشوا بعصايه. ليه بقى؟ لان احنا بنحس ان هي عكاز. فاحنا بالنسبه لنا لا، احنا مش عايزينها، احنا مش محتاجينها في حياتنا، هي مش مهمه بالنسبه لنا. فعلشان كده احنا مش بنحب العصايه خالص خالص خالص. بحبكم قوي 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 قوي. باي باي.